السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم ابو الجزر. رجعنا بالحلقة ال14 من سيرفر عراق كرافت. طبعا بهاي الحلقة ما اكو واحد كاتب لي، شوف خل بس اول شي الدروع. شوف كاتب لي، اكيد ستار من لهجته احضر في خطر. احضر هو المفروض اتحضر، بس ستار يكتبها هيك يعني لهجته، احسه كردي. المهم سلام، اوكي. المهم ستار الكردي يقول لي تحضر في خطر. هو مو كاتب منو كاتبها، بس هو مبين ستار 100%. اكو وايد تعديلات لان صار لي هواي مداخل سحبة سحبت، يعني دومي اسحب. ما ادري جاي اسوي. هاي لو دكاترة الحيوانات، وراح اشوف التعديلات اللي صارت على المنطقة وبنين حظيرة، ما ادري اروح اشوف هسه اول شي. مبدئيا اكو حظيرة. اوه ماي بي سي يا ابويا، شناي حظيرة ستار وابو بطاطا، ستار اند ابو بطاطا. صارت بيها هم وابو بطاطا، صاروا ثنائي. والله يا الله، والله ثنائي صاروا. لك لا مو حلوة، بس مال الخرفان حلوة شوية، يجي الذيب على مود الذيبي. المهم بانين هنا بوابة النذر شايليها منا، باني حظيرة مستغليها، وهاي مفلشين هاي الجوة وهاي التغيرات. اوكي انزين ما صاير شي. هنا هاي بوابة النذر. البيت احسه معدليه، قالوا مفلشين بيت هيرو. هنا كان بيت هيرو، ستار فلش. لا ليش ستار، ليش مفلشين بيت هيرو؟ والله خطية. لا ستار، شوف بنوا حظيرة بمكانه. والله بيوتهم حلوة، العش بيه حظي. اوه ماي جاد، عمي لا لا شوي دا يبدعون والله، مبدعين. هاي غرض ستار هواي مأمن، ما اكيد يأمن، بس المفروض يأمن بيه. خلنا ناكل. والله هواي مبدعين. شوف احير شو اخلي عنوان الحلقة. ايه. هاي لا، ايش قد متخاذل هذا الولد، صار عنده صديق معروف، احنا بعد ما علينا، ما يريدنا. هذا بيت من؟ واو حلو، ايش هالابداع؟ دام عجبني والله، عجبني البيت. راح اخذه. ليش ما خليتني هنا المخزن؟ منطقي. شنو هاي؟ طبعا شفت بحلقة ستار، خل اذكركم انه باني مخزن سري، عباله ما اشوف الحلقات. لكن انا اشوفها دقيقة دقيقة، بس ما اخليك، ما ابين لك، ما يقدر اشوفها كلها حلقة. يقول لك وين المخزن السري؟ شوف تصعد هيج وتكسر هنا. لا يطبق الجو حبيبي والله. هو هذا مخزن سري ستار؟ على أساس هذا مخزن سري. Damn، wow، حلو حلو حلو، شلون كل شي يعجبني. ستار عملك هذن مال حرام. كلهم فارغات، مثل شو اسمه، فارغات صايرات، يمكن جديد باني. شنو اثنين؟ لا لا، oh my، what the شو انفتح؟ استا حل شغلك، صاير تسوي مخابئ. أنا آسف، قال شو نسيت. هو ستار، آسف، بس اكتشفت الخدعة يعني، بس والله لو شو غدستوني. لا لا، طبعا باني نهاية ما ادري حلزونية، ما ادري شو اسمها، والله نسيت هيك يعني. وي حلوة حلوة ستار، بس بدنا يلعب. لا اسطورة، كفو كفو. اوه الالوان حلوة. طبعا الأعضاء ما شاء الله ما يخربون يعني، خوش أعضاء، نتمنى تكون كل الأعضاء هيجي. شو بقيتوا انتو؟ هاي شلون حاطين؟ لا احتمال يا أخي، ايش هاللعبان؟ وهذا الجيل، شوفوا يعني هسه هذا الجيل مالتكم انتم الفينات دمر العراق، دمر للعراق يعني حرفيا، ماكو، العراق انفجر يعني. ستار ستار، هاي شو السالفة؟ مدينة ألعاب، تجربة أب 5 ايرون، تجربة ب5 ايرون. يا ابوي ايش قد 56 الدفع، يا ابوي ايش قد 56. فول قاط فول قاط. لك عمي والله استحي اذا اسوي هيك مشروع. لا عمي يلا خلينا نجاوب، هي الحياة تجارب. يلا مو طونا هدايا ذاك لا. اوه والله مشترين هواي جزر. طبعا شفت حلقة ستار انه هو على اساس باني محل لحم، محل لحم، لحم محل، محل لحم. المهم يعني على اساس هو باني هيج محل، فاريد اروح اشوف شو هاي اللوحة. ما في خطر، انا ما في خطر، انا ما يخاف. تعال تعالوا جهالي تعالوا، بس انا ربيكم يعني، شوف بس انا الاسطورة ربيكم جهالي. تعالوا شوفوني كيف شايف. راح نرجع نحصد، نرجع على الطبيعة. سلام الله. نرجع على الطبيعة. اي كافي، يلا دعبلو. هلا هلا بجهالي، هلا ببناتي، تعال تعال يلا يلا. كم كم. اوه شوف بس هم قليلين. ليش هالسواد؟ المهم خلينا ننام، نعست انا. يلا. يلا سد الحلقة، يلا كافي. كذب كذب. صدقت مو؟ اي صدقتوا، اي دباكم وصل كنت وايشة قلوتي. نجيب الجزر كلها راح نحطها بالمحل. عندنا iron، عندنا، خل نروح نجرب. يا ابني شو السالفة، شو السالفة عمي؟ يعني اقتل، شو السالفة؟ لا لا رصاص هذا. يعني المهم يعني خل اروح ارد احصد، احصد وازرع، احصد. اوه اوه wow، شكرا thanks. منو يا اسطورة سوى هيك؟ والله ما بي حيل كنت احصد، صدق كذب. اكيد ستار يسويها اوه والله اساطير هم ترى. يا عاشتيكم والله، انا اعتذر اذا ضوجتكم. يعني لو باقي وحدي بال server والله اساطير مسطحين منطقة مرتبة، مو مثلي كل 500 يوم حلقة واحدة. المهم شلون ما يبقى ستار سحب حلقة، سحب بشقد شهر كامل، هاي ما تنسي. يعني ستار شنو متخاذل، لا كذب، كلهم اساطير. ابو بوتيتو دا يبدع، المبدع. المهم يعني انا اريد اعضاء انه هم هذول الاعضاء يريدون يحجون ويانا لما نصور، بس ما ادري يصورون بأوقات انا ابد ما متلائم وياها، عندي عركة يعني، عند طلايب ويانا، فهاي الاوقات ما اقدر اصور وياهم، فما تشوفوني ابد وياهم. طبعا قناة الاعضاء راح تشوفوهم بالوصف، اول ما تدخلون الوصف تشوفون قناة الاعضاء كلهم، وتروحون تشتركون بكيفكم، بس يعني انصحكم تشتركون، حلوة فيديوهاتهم. ستار دائما ينزل ابد ما يسحب، بس شوي عنده lag الولد، يعني لو يشتري له لابتوب مثل هاي احسن له. طبعا انا مفعل shader، ادري اكو lag، بس لين مفعل shader، وانا ما العب بدون shader. انقرب ال PvP اسطورة، ايش انتم شايفيني بزماني؟ يعني ماكو lag شوية، مثل خوش لابتوب، بس محلات حلو. أنا طبعا هالقديم خلصوا. المحلات، محل ستار، محل ستار، اي okay okay ستار، okay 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 فهمت. لا يقول لك لحمة لباقم 32. شنو ها؟ ها هو يعني ايه 32 لحمة مقابل 10 iron. يلا اني ستار شوفوني هاي بلوكة ال gravel ببيش. خلينا نشوف سعر من الجوجل، ChatGPT. شوفوني اني ستار، خلينا نقلد ستار. okay ChatGPT، ايش قد سعر ال gravel اللي يوقعها ال Enderman؟ سعره بالعادة يكون بين 1 dirt إلى 5 cobblestone. ها شنو؟ عمي دروح دروح، ايش قد قشمرته؟ لا مو قشمر، اني بيحة بيش بيش، هاي بيش بيش بيش. خلينا نزحلق على المستوى شوي، بيها بركة. okay ايه انا زحلقة تصير شوي بيها بركة. يا لون هذا احمر، okay حلو حلو احمر، يعني يغلي الاسعار. شوي صارت غالية. يعني هسه مو كانت stack diamond، صارت 5 ستاكات diamond في اثنين حسابات. ما عليكم، مضبوطة الحسابات. ايه، شقد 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 شقد؟ خلينا هنا star. اني شوفوني، انا star، انا star. سعرها 90 stack جزر و 99 stack diamond. سعرها 99 stack جزر سعرها و99 stack diamond. بالمناسبة، هاي بيها ما راح اوقعها ال enderman. الشباب، وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى عجبتكم، وإذا عجبتكم لا تنسونا بال like والاشتراك وتعليقاتكم الحلوة، وبس، مع السلامة، bye bye.